هذا محرك 207 تسمى 1.4، هذايا essence بنزينه، هذه الفراشة اللي هي هذا حساس الهواء، هذه البلف التبخير ال renifleur، هذا مقياس الزيت، يصبوا الزيت من هنا، هذه sonde lambda يعني حساس الشكمان، هذاك من هنا ال capteur نتاع الزيت، انا نشوف فيه هذاك حساس الزيت غادي، هذيك طرمبة l'embrayage بحذاه ضغط l'embrayage، هذا الدينامو، هذا الماء من هنا، الخزان تاع الماء نتاع الموتور ومتاع المساحات، هذا بعضها جنب بعضهم. هذا حساس اللي هو مسؤول على الهواء اللي يجي من الخزان تاع البنزينه، هذا حساس. هذه كل مكونات الموتور. هذا من فوق فلتر نتاع الهواء، هذا يصبوا زيت ال frein من هنا، زيت ال frein يصبوه من غادي. هذا capteur زاد اسمه variateur يجي هنا.